السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام عبر قناتنا عبد واجد يوتيوب لأحوال الطقس. إذا متابعينا الكرام، عدنا إليكم من جديد والتفصيل أكثر فيما يخص جديد أحوال الطقس على المناطق الجزائرية الأيام القليلة القادمة. إذن نبشركم متابعينا الكرام بعد الأمطار على المناطق الصحراوية وأقصى الجنوب. نبشر متابعينا في المناطق الشمالية، المناطق الشرقية الوسطى والغربية، بعودة الأمطار بإذن الله تعالى بداية من الثلاثاء 26 من شهر ماي 2020. هذه الأمطار متابعينا الكرام قد تكون أكثر غزارة نهاية هذا الشهر، شهر ماي، وستكون قوية على المناطق الغربية الوسطى والشرقية وشمال الصحراء والواحات وأيضا منطقة الثورة. إذن سنوفيكم بجديد هذا الاضطراب وهذه الأمطار متابعينا الكرام في قادم الأيام. كل الخير إن شاء الله نتمنى للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.